72. الله اكبر. 72 تقصف المنازل. تلبيسة 13/5/2012، احتراق المنازل نتيجة القصف من دبابات T-72. الله أكبر، الله أكبر. 13/5/2012. الله أكبر، الله أكبر. روح بشار، روح روح يا سيبوه. 13/5/2012، تلبيسي. الله أكبر. اقسم بالله عم نضرب له شجر سرو. عم نضرب نور الشجر سرو. مين؟ المحطة؟ عم نضرب نور الشجر سرو.